شباب اليوم نسوي سمورز. هاي هيك أكلة صغيرة بتاكلها وانت قاعد مع العيلة جنب النار لما يكون كتير برد أو شوب أو أي إشي هيك. بتبلش مارشميلو حلال ما فيه جيلاتين. الخنزير طبعا جرب بحث عنه إذا تقدر. وأي نوع بسكوت وأي نوع شوكولاتة والثلاثة. تمسك المارشميلو وتحطه على قطعة من الحديد أو قطعة من الخشب، وتجهز البسكوتة مع الشوكولاتة. هذا البسكوت اللي كنت بتحطه انت مع الشاي وبتاكله، هاي بتقدر تحطها. شوف محلاها. طبعا بتدوب المارشميلو وبتدوب معها الشوكولاتة وبتصير سندويشة فظيعة للأكل. هاي كمان واحدة. شوف السرعة انت. إذا بتفغصها هيك تطلع زي الشعرة من العجين الحديدة أو الخشبة، حسب ايش اللي بتحتاج انت. حدا سرق لي اياها. حلو. بلش ياخذوا لي كل القطع وما عم بيخلوا لي اشي. كل ما اخلص وحده بكون بدي اكلها باخذوها مني. حتى هون قطعنا لانه سرقوها. بعدين انواع البسكوت ما بتفرق. تقدر تاخذ بسكوت من مختلف الانواع، اللي فيه سكر، اللي ما فيه سكر، اللي فيه عسل. العسل كتير زاكي. اذا بتقدر تلاقي عندك جرام كراكر اللي هو فيها شوية من العسل، زاكي كتير. هاي شو قديش دايبة. تحطها وبتسحب الحديدة. اشتهيت صراحة. كمان حبة. شوف النار وراها، النار هبرجت ورا. في ناس بيحبوا المارشميلو تكون حتى يعني شبه محروقة، بس المهم من جوا تكون هي دايبة مشان تذوب الشوكولاتة اللي حواليها وتاكلها. فحتى لو رحت، شوف ما أحلاها، تكون بالشط قاعد أو بالصحراء، شغل النار وتهبرج، تذوب فيها المارشميلو وصحتين يا شباب.